بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. هذا الحديث من مولانا الشيخ محمد طاهر القادري، حديث سهل المذاق لأنه خرج من قلب محب، ولو كانت هذه الموضوعات موضوعات بغير حب لكانت موضوعات صعبة المذاق وكانت لا تدخل القلب. فأصل الإيمان هو محبة النبي، ومحبة النبي قائمة على معرفة مقام النبي صلى الله عليه وآله وسلم. هذا الحديث أثار في ذهني 10 نقاط أريد أن أعلق تأييدا لكلام مولانا الشيخ. أولا، النبي صلى الله عليه وسلم هو الدين بنص القرآن: ومن الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. فالدين هنا في هذه الآية هو رسول الله، فمن فهم الدين بغير رسول الله لا يدخل الدين أصلا، فهو الدين. ثانيا، النبي هو الناس. القرآن يقول: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فالنبي هو الدين وهو الناس، والنبي هو الإنسان. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. فالإنسان هنا في سورة الرحمن هو النبي الذي علمه البيان، حيث أن القرآن يسره بلسانه، فإنما يسرناه بلسانك. فإن أردت الدين فهو النبي، إن أردت الناس فهو النبي، إن أردت الإنسان فهو النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ثم يقول الله سبحانه وتعالى في حق سائر الأنبياء غير نبينا: إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون. فالنبيون يحكموا بالتوراة، أما النبي يحكم بنفسه. الله سبحانه وتعالى يقول في النبي: حتى يحكموك فيما شجر بينهم، وهذا خاص بالنبي، حتى يحكموك في الآية: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك. هل قال يحكم القرآن؟ قال يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. فالنبي معصوم في حكمه، معصوم في قضائه، والتسليم لحكمه وقضائه هو الإيمان. ومن لم يسلم ذلك فبنص القرآن يكون قد رفع ربقة الإيمان من رقبته. ثم هو الخبير. الله سبحانه وتعالى يقول: الرحمن فاسأل به خبيرا. وقال في القرآن: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. فكأنك دلك على أن تسأل عن الله الخبير. فمن هو الخبير بالله؟ هو النبي، بدليل: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. فالخبير في سورة الفرقان الذي تسأل عنه الرحمن هو الذي تسأل عنه الله في سورة البقرة، هو النبي. إذا سألك عبادي عني فإني قريب. ولذلك قلت في صلوات الأسماء الحسنى التي ألهمنيها الله سبحانه وتعالى في رمضان الماضي، وسميتها صلوات أسماء الله الحسنى على النبي، قلت في صلاة الخبير: اللهم يا خبير صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبد الخبير وعلى آله الذي تجليت عليه باسمك الخبير فوجهت العباد إليه ليسألوه عنك، فقلت في محكم كتابك: الرحمن فاسأل به خبيرا، ووجهت له الخطاب فقلت له: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. فدل بك عليك. صل يا رب صلاة ننال بها قسطا من هذا الإرث فنصبح خبراء بما يوصلنا إليك ولا يحجبنا عنك، خبراء بأنفسنا تزكية وبقلوبنا مراقبة وبأرواحنا شهودا وبأسرارنا شوقا
وبفتن زماننا تجنبا، خبراء فيما أقمتنا فيه حتى نتقنه ونحسنه، لعلنا نقرب من رحمتك التي هي قريب من المحسنين. وهذا تأييد لما قاله الشيخ أنه هو الخبير، لو لم تذهب إلى النبي لا تعرف الله، لا مجال لمعرفة الله إلا للدخول من حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، لأن كل ما سوى الله يدرك بالتصور والتصديق. يعني أنت تعرف أن العلم يكون بالتصور والتصديق، التصور وهو معرفة المفردات، والتصديق معرفة النسب. هذا يعلمه كل طلبة الأزهر. أنا إذا قلت لك مثلا الشجرة وارفة، فلا بد أن تفهم معنى الشجرة مفردة أولا، هذا يسمى تصور. ووارفة أو مزدهرة كلمة أخرى مفردة، لا بد أن تعرف معناها أولا تتصورها، ثم بعد ذلك تنسب النسبة له كليهما فيصير تصديقا. أي علم لابد من هذا. فالتصور والتصديق يتم بالحواس الخمس، الحواس الخمس، والله خارج عن الحواس الخمس. فلا تعرف الله أنت إلا بالتصديق دون التصور، لأنه ليس كمثله شيء. فكل ما سوى الله يعلم بالتصور والتصديق، إلا الله يعلم بالتصديق فقط، لأنه ليس كمثله شيء. ووسيلتك لإدراك ذلك هو أن تذهب للنبي فيجعلك تدرك ذلك، هو الذي يعلمك ذلك، وإلا يصير لله صورة في ذهنك. فلو كان لله صورة في ذهنك ما عرفت الله. فلا بد أن تذهب للنبي ليعلمك أن الله ليس كمثله شيء، أن الله لا تدركه الأبصار، أن الله سبحانه وتعالى لا يحيطون به علما، وأنه بكل شيء محيط. هذا كله لا يدركه العقل، لأن العقل مصدره الحواس، ولكن يدركه الشرع والوحي، والشرع والوحي هو النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ثم نقطة أخرى، أن النبي صلى الله عليه وسلم هو مجلى الربوبية. تجلت الربوبية في النبي، أي أظهرت الربوبية في النبي بقوله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ثم النبي صلى الله عليه وسلم هو مفتتح النبوة بقول الله عز وجل وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وقال كنت نبيا وآدم منجدل في طينته. فهو مفتتح النبوة وهو مجلى الربوبية، ثم هو أيضا مجلى الألوهية، حيث أنه يهدي إلى صراط مستقيم. ولذا قلت في الصلوات اليسرية هذا المعنى، وضحته جيدا، فقلت فيها اللهم صل على سيدنا محمد مجلى الربوبية بقول وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، ومفتتح النبوة بقول وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وتجلي الألوهية الأعظم بقول وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صاحب الخلق العظيم والنهج القويم والصراط المستقيم الرؤوف الرحيم، وعلى آله وسلم بقدر ما وضعته فيه من أسرارك، واجعل لنا منه أوفر نصيب من العناية والرعاية يا الله يا مجيب. هذه نقطة مهمة. ثم بعد ذلك أن النبي له التصريف، النبي له التصريف في الأكوان، وله التصريف في التشريع، وله التصريف في الآخرة. ولك أمثلة كثيرة، وقلتها في الصلاة اليسرية في صلاة مالك الملك، فلتسمع صلاة مالك الملك تفهم هذا المعنى. من أسماء الله مالك الملك، اللهم يا مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبد مالك الملك وعلى آله الذي صرفته في الأكوان، فأشار للقمر فانشق، وللسماء فأمطرت، وللأشجار فأقبلت، وللجريدة فصارت سيفا، وللمكسور فانجبر، وللمريض فبرئ، وللضرير فأبصر. وصرفته في الشريعة فخص من شاء من أمته ببعض الأحكام، ورفع المشقة عن الأمة فلم يفرض عليها السواك عند كل صلاة، ولم يجعل صلاة العشاء بعد ثلث الليل،
ولم يفرض الحج كل عام للمستطيع، ولو قال نعم لوجب. ونحن نعلم في التشريع أن هناك حادثة نسميها حادثة حال، النبي خص بها من شاء وتسمى حادثة حال، فله التصريف في التشريع صلى الله عليه وآله وسلم. معلوم أن أحل الحرير لسيدنا الزبير بن العوام ولسيدنا عبد الرحمن بن عوف، وحرمه على سائر رجال الأمة، وأجاز لسيدنا معاذ بن جبل الرشوة أي الهدية مقابل القضاء في اليمن، وحرم الرشوة لكل عامل في الحكومة يأخذ مقابل على وظيفته. فالنبي وخص سيدنا علي بن أبي طالب أن ينام في المسجد جنبا دون سائر أي جنب، لا يبت إلا سيدنا علي. وأجاز العرايا وفيها علة الربا للأمة لرفع المشقة، وأجاز السلم وفيها بيع غير المقدور على تسليمه أو بيع الغائب وهو حرام، أجازه في السلم. وهكذا في كتب كثيرة في الفقه وفي فروع كثيرة يدلك أن له التصريف في التشريع صلى الله عليه وآله وسلم. ثم بعد ذلك حاضر وصرفته يوم القيامة بالشفاعة وفي الجنة فرفع فيها درجات أهلها. كل هذا دليل على أن النبي ولا يوجد مخلوق فعل الله معه هذا إلا نبينا صلى الله عليه وسلم، لأنه هو إمام الخلق أجمعين. نبينا لو لم يكن أفضل الورى ما أما في أرض ولا أما في سماء صلى الله عليه وسلم. والكلام على النبي لا ينتهي، ولكن مولانا فتح شهيتنا، والكلام على النبي لا ينتهي. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.